السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الموقع expertisedesign.net. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بواطا اوتي اي كيفاش نخدموا بها اي لي زوتي اللي كاينين فيها. اول شيء كما كنلاحظوا هنايا عندنا ان اوتي دو سيليكسيون. عندنا لي زوبسيون ديالو اللي كاينين الفوق. دونك عندي سيليكسيون اوتوماتيك. دونك اوبليغاتوار غادي نختار اما لو كالك ولا جروب. دونك على حساب اشنو عندي في لا باليت دي كالك، واش بغيت نسيليكسيوني ان جروب او بيان سولمون لي كالك. عندي هنايا لوتي دو ديبلاسمون. كما كنلاحظ هنايا اون فوا بغيت نديبلاسي ليماج عطاني امبوسيبل. علاش؟ لحقاش عندي ليماج الي فغويي. كما كنلاحظ هنايا في لي كالك اللي عندي، او بيان الا ما عنديش لي كالك غنمشي لفونيتر كالك او بيان اف 7 راكورسي كلافي. دونك كالك كيخرجوا لي لا باليت دي كالك. عندي فيها هنايا هاد ليماج كي افيك فغويي الي فغويي. دونك سولمون كليك دو فوا غيعطيني، غيسولني الفوتوشوب، غادي يقول لي واش لو نون ديالها كالك زيرو بغيتي تخليه كيما هو. دونك سولمون نكليك على اوكي نخليها كما هي. دونك عطاني هنا كالك زيرو. هنايا يمكن ليا نسيليكسيونيها بهاد l'outil de sélection. هنايا عندي l'outil de sélection rectangle ou bien ellipse، وعندي sélection rangée ou bien colonne. donc seulement غادي نشوف outil rectangle de sélection. donc كما كنلاحظ une fois كنسيليكسيوني كيعطيني la sélection. هنايا عندي في هاد la sélection عندي في لي زوبجي ديالها لي زوتي ديالها عندي seulement بغيت la sélection وحده، ما بغيتهاش تعاود ليا. هنايا عندي ajouter un sélection. donc il a un sélection بغيت ajouter là un autre sélection par exemple, ou bien une autre sélection. et عندي soustraction, soustraquer la sélection. يعني je veux faire un autre sélection mais نقص من هذيك اللي عندي. seulement كما كنلاحظ une fois كنكليك glisser وكندخل وسط la sélection كتنقص ليا. عندي la sélection intersection. donc هاد l'intersection كتعطيني هاديك لا سيليكسيون اللي غتبقى ليا الوسط. كما كنلاحظ هنايا غادي نكليكي غتعطيني هاد لو ريكتانجل هذا. كما كنلاحظ هنايا سولمون غندخل في لا سيليكسيون غنعاود تعطيني هاد لو ريكتانجل هذا. غادي نمشي نشوف لي زوتي دو سيليكسيون الاخرين. عندي لا باغيت ماجيك اي لا سيليكسيون رابيد. دونك لا باغيت ماجيك كتعطيني donc pour désélectionner il faut être raccourci clavier c'est CTRL D pour désélectionner. avec la baguette ou bien la baguette magique ou bien la sélection rapide. donc غناخد baguette magique. la baguette magique كتمشي ليا على حساب les couleurs ils sont dégradés. donc chaque couleur كليكيت فيه كتعطيني couleurs ils sont dégradés. par exemple هنايا خديت le rouge اللي في la voiture عطاني le rouge et le dégradé ديالو. مشيت le noir غتعطيني le noir et le dégradé ديالها. فين ما كان ليا le noir ou bien le dégradé ديالو كتسيليكسيوني ليا. بالنسبة la sélection rapide. donc la sélection rapide عندي l'épaisseur cuir. donc غادي نمشي في la boîte des outils ديالها غادي نقص من l'épaisseur. donc عندي هاد sélection يعني une fois كنكليك glisser كتاخد ليا لا سيليكسيون اللي عطيتها. مي الا بغيت نقص غادي نمشي سولمون كليكي على pour soustraire la sélection كليكي على هادي اللي فيها لو موان وغادي نقص من لا سيليكسيون ديالي اللي درت. عندي l'outil lasso une autre sélection 3 autre sélection. عندي l'outil lasso polygonal et magnétique. donc l'outil lasso كيعطيني la sélection libre. donc غادي نسيليكسيوني انا les côtés اللي بغيت يعني libre. donc par exemple je vais zoomer sur l'image et sélectionner cette roue par exemple comme ça. donc كيعطيني la sélection
ليبر. دونك انا اللي كندير كنتحكم في لا سيليكسيون. اي عندي لا سيليكسيون اوتي لاسو. هاد لوتي لاسو كيعطيني لي سيليكسيون droit. Donc par exemple je veux supprimer cette partie, CTRL Z, ou bien je veux donner un autre couleur par exemple. Et عندي la sélection magnétique. هاد la sélection magnétique كيتبع ليا les couleurs. Donc les couleurs اللي عندي foncé. Par exemple je veux sélectionner la voiture, le pare-choc. Donc كما كنلاحظ كيتبع ليا les couleurs اللي عندي foncé. إما le noir على حساب les couleurs اللي عندي أنايا في l'image. Par exemple j'ai sélectionné cela et je veux le supprimer. كما كنلاحظ sélectionner le pare-choc de la voiture et supprimer tout. CTRL Z pour retourner en arrière, mais pour retourner plusieurs en arrière, donc CTRL ALT Z. كما كنلاحظ هاني رجعت لو ريكتانجل اللي كنت درت بلوتي بوليغونال. بون عندي هنايا لوتي دو بانسون. دونك هنايا خرجنا من لي زوتي دو سيليكسيون et دخلنا في لي زوتي دو كرياسيون. دونك عندي هنايا لوتي بانسون، كرايون، رومبلاسون. دونك ناخذ لوتي بانسو. اون فوا كناخذ لوتي بانسو عندي كذلك لي زوبجي ديالو لي زوتي ديالو. دونك غادي نقص ليه من ليبيسور. هنايا لا ديرتي كيعطيني واش بغيت لو كونتور يكون سوليد او بيان يكون فلو. كما كنلاحظ هنايا عندي فلو، دونك عندي لا ديرتي 0. الا خديت سوليد كما كنلاحظ لا ديرتي 100%. اي عندي بليزيور فونيتر اللي نقدر نخدم بها في هاد لوتي لوتي كرياسيون، لوتي بانسو. بون غادي ناخد باغ اكزومبل. دونك كما كنشوف كياخد ليا لا بروميير كولور اللي عندي. دونك الا بغيت نشونجي لا كولور ناخد لو بلون. كما كنلاحظ خديت لو بلون et je peux le dessiner. CTRL ALT Z. بون عندي هنايا لوتي كوريكتور. دونك عندي هنايا في هاد لي زوتي دو كوريكتور لي زوتي بيس. دونك الا بغيت نكوريجي quelque chose, donc par exemple je vais faire avec le type pinceau, par exemple ce blanc là, et je veux le corriger. Donc كما كنلاحظ l'outil correcteur localisé يعني كياخد ليا directement la couleur اللي عندي seulement clic glisser qui يكوريكتي ليا l'image. mais cette fois غادي نشوف l'outil correcteur. Donc عندي correcteur localisé seulement clic glisser on correcter l'image. mais عندي les outils عندي هاد l'outil هذا correcteur. donc هاد l'outil correcteur une fois نكليكي كيعطيني هاد كيقول لي بان ما عنديش الحق نكليك وغليسي، يعني خصني حتى ندير الت كليك. دونك نمشي نجيب ان اوتر كولور، مثلا عندي ندير الت كليك على هاد مثلا على هاد لا غوف لو نوار، ندير الت كما كنلاحظ تبدلت ليا ليكون كليك، ونمشي كما كنلاحظ راه هو هز ليا لو كولور نوار. دونك اون فوا نكليكي هنايا كيحط ليا هذاك الديسان اللي عندي في الرويضه. دونك كما كنلاحظ راه هو مبقاش. دونك عطاني هنايا الكولور. دونك الا بغيت نرجع لا كولور سولمون كليك اون كوريكتي ليماج اي عندي لي زوتي دو بانسو. هاد لوتي دو بانسو كي سيليكسيون ليا كاريمون لوبجي اللي بغيت نكوريجيه. باغ اكزومبل جو كوريجي هذا، دونك كيخصني نسيليكسيونيه اي كيعطيني الحق نديبلاسي ونجيب فيه اللي بغيت. باغ اكزومبل بغيت نحيدو كاع كاريمون انا كونترول دي كما كنلاحظ راني سوبريميت هذاك هذا سوبريميتو عطيتو ان اوتر سيليكسيون. باغ اكزومبل
نحيدو انا كاريمون كوريكتيه من ليماج. دونك كما كنلاحظ درت لي لا كوريكسيون كاع حيدتو كاريمون من ليماج. بون عندي هنايا لوتي طومبو اي لوتي طومبو دو موتيف. دونك لوتي طومبو حتى هو كيعطيني نكوريجي ليماج. دونك هاد لوتي طومبو كيخدم ليا بالت كليك وكيعطيني نكوريكتي ليماج، يعني كياخد ليا لي بيكسل اللي عطيتهم انا في لو كليك ديالهم كيهزهم ليا معاه، تيهز لي لو ميم كولور ديال لي بيكسل. كما كنلاحظ عندي انا لي بتي كارو كيهز ليا لي ميم بيكسل وكيعاود يديبليكيهم لينا دو فوا سور ليماج. دونك كما كنلاحظ هز لينا لي بيكسل لي اون لي بالكرونه وحطهم لينا في لو ميم ايماج. دونك عندي aussi توا فيه لي زيبيسور لا dureté، donc la dureté ou bien 0 100%. et عندي فيه autre création et les tampons. bon عندي لوتي فورم. هاد لوتي فورم هيستوريك كيمكنني باش نرجع بالايماج كما كانت في الاول، يعني كيبقى عاقل ليا على ليماج. الا لاحظتوا دونك اون فوا كليكيت انا باقي مكليكي على ليماج كيرجع ليا هو اون اغيير. دونك كليكيت على لوتي فورم ديستوريك يعني راكورسي كلافي اي، دونك هو غير رجع ليا هاد الخط هذا اللي كان عندي في الاول، يعني رجع ليا ليماج كما كانت في الاول. دونك كوم ان هيستوريك، يعني كيبقى عارف ليا ليماج اللي خدام عليها. بون عندي هنايا لوتي غوم اي لوتي غوم داغيير بلون. دونك عندي لوتي غوم حتى هو دونك ليبيسور نقص منه كما كنمشي نقص من ليبيسور هنايا، او بيان كليك دروا وكيعطيني هاد لي زوبسيون هادو. بون عندي لوتي غوم كما كنلاحظ هنايا عندي ان فلو كونتور، يعني عاطيه في لا دورتي 0%. الى عطيتو 100% كيعطيني كونتور كي سوليد. بون عندي لوتي غوم داغيير بلون. دونك هاد لوتي غوم داغيير بلون سولمون كي سيليكسيوني ليا لي زيماج او بيان لي بيكسل لي اون اريير، يعني كياخد ليا ليماج اللي عندي وكيبدا كيبين ليا هذيك اللي موراها، يعني كيسوبريمي ليه ليماج الاولانيه وكيبدا كيبين ليا سكي اون اريير. بون الا بغيت نرجع بالليماج اللي كنت سولمون غادي نمشي لوتي فورم هيستوريك وغادي نبدا نرجع في ليماج ديالي. دونك غنكبر شويه ليبيسور. دونك كما كنلاحظ هنايا لوتي فورم هيستوريك، دونك كنرجع ليماج اللي كانت عندي في الاول. هنايا عندي لوتي ديغرادي، لوتي بو دو بانتور ولوتي بو دو بانتور اون 3D. دونك لوتي ديغرادي كيمكنني باش نفير ان ديغرادي في l'image, mais cette fois-ci je veux faire une sélection par exemple et je veux le faire en dégradé. Le dégradé كيعطيني حتى هو هاد لي زوتي اللي عنده. دونك غادي نمشي سولمون غادي ديغرادي ونكليك على لو ديغرادي هنايا كيخرج لي هاد ليديتور دو ديغرادي، يعني كيسولني كيقول لي اش من ديغرادي بغيت نخدم به. دونك كنمشي انا نختار لا كولور اللي بغيت، سولمون نختار لا كولور اللي بغيت ندير انا في لو ديغرادي ديالي par exemple et par exemple ce dégradé là supprimer. دونك خديت هاد لو ديغرادي اوكي. دونك غادي نمشي نكري لو ديغرادي كما كنلاحظ عطاني لو ديغرادي. كوم هنايا لو ديغرادي اللي عندي سي لو ديغرادي لينيير، دونك غادي ناخدو انا بغيت ناخدو غاديال. دونك غنمشي لديغرادي غاديال هنايا كيعطيني هذاك لو بوين الوسط كما كنلاحظ. اي لو ديغرادي عندي هنايا انكليني، هاد لو ديغرادي انكليني كما كنلاحظ كيعطيني هاد الخط هذا. دونك اي عندي لو ديغرادي هنايا
réfléchi. Donc هاد لو ديغرادي ريفليشي كيعطيني كيدوبليكي ليا دو كولور من اليمين واليسار وكيخلي ليا لو ديغرادي كيخلي ليا ان كولور الوسط. بون غادي نمشي شونجي ديغرادي باش يبان ليا. ناخد هاد لو هنا كيما كنلاحظ هنايا عندي هذاك القرونة الوسط. بون غادي نرجع لو سيبريمي. بون عندي هنا في لوتي ديغرادي عندي مع لو تيبو دو بانتور. هاد لو تيبو دو بانتور كيعطيني ناخد لي كولور باغ اكزومبل ناخد ان كولور et je veux le remplacer par le blanc هذا. Par exemple, je veux faire une autre sélection ici, ici, ici et je veux le remplir avec كما كنلاحظ هنايا كي remplir ليا هاد le rectangle بالكولور rouge. دونك كما كنلاحظ كيمشي كيتمانيتيزي ليا على لي بيكسل اللي عندي في ليماج et كيعمرهم ليا بكولور rouge. Bon, هاد l'outil dépôt de matière en 3D donc غادي نشوفه في la partie entre 3D sur Photoshop إن شاء الله الرحمن الرحيم. Bon, غادي نشوفو l'outil Go donc غادي désélectionner CTRL T et je veux le retourner en arrière avec le forme historique. بون هاد لوتي جو هذا كيمكنني باش ندير ان فلو في ليماج عندي. دونك باغ اكزومبل جو فو جوست نخلي لا فواتور اللي باينه اي كلشي يرجع عندي ان فلو. سولمون كليك يغليسي دونك يعطيني هاد لو فلو هذا حتى هو فيه لي زيبيسور اي لا دورتي دونك سي لو ميم اي l'intensité. donc واش بغيت ان فلو اللي يكون بزاف ou bien donc غنخلي انا 50% مزيانه. بون فهاد مع لوتي جو عندي لوتي نت. دونك هاد لوتي نت هذا دونك غادي نحاول نرجع باش تبان ليا. هاد لوتي نت هذا كيمكنني باش نقاد ليماج. دونك جو فو augmenter l'épaisseur. دونك كيعطيني ليماج الا كانت عندي ان بو فيها لوميير. دونك مثلا اون ايماج عندي فيها ضربه فيها الشمس او بيان عندي فيها الضو بزاف دونك كيعطيني لا نيتي ديالها دونك كينقص ليا من لا لوميير بلون. العكس ديالو هو لوتي دوا. دونك هاد لوتي دوا هذا نزيد ليه في ليبيسور دونك كيعطيني باش نديفورمي شي image ou bien je veux le faire comme par exemple كيعطيني نديفورمي شي بلايص. دونك الا بغيت نكبر ou bien نديفورمي des choses par exemple. بون غادي نعاود نرجع ليماج كما كانت اي عندي هنايا لوتي تكست. دونك عفوا غادي نشوف من بعد نشوف لوتي دونسيتي. هاد لوتي دونسيتي موان هو العكس ديال هو العكس ديال لوتي نت. هاد لوتي نت كينقص ليا من لا لوميير بلون اي لوتي دونسيتي موان كيزيد ليا في لا لوميير يعني كيزيد ليا في لا لوميير الا كان عندي لو نوار. دونك كما كنلاحظ كيزيد ليا في لا لوميير في هاد لاغ هادي كما كنلاحظ ولات عندي محروقه. اي دونسيتي موان هو العكس ديال دونسيتي دونسيتي بلس هو العكس ديال دونسيتي موان. دونك دونسيتي بلس كيمكنني باش نعطي لومبر يعني هذاك لو شادو. دونك الا عندي لو بلون بزاف يعني عندي
شي حاجة محروقة فيها لو بلون ولا ضاربة فيها الضوء. دونك يمكنني باش نعطيها هداك لومبر ونقص منها ونقص من لا دونسيتي كما كنلاحظ هنايا. جو فير لو نوار كاريمون لتحت في لا فواتور. اي عندي لوتي ايبونج. هاد لوتي ايبونج هذا كيمكنني باش تا هو عنده فيه ليبيسور ديالو. دونك كيمكنني حتى هو باش نعطي ان بو lumière mais avec une couleur qui est gris. donc كما كنلاحظ هنايا بحال زدت الضباب دونك كيزيد ليا شويه في لو نوار كيعطيني ان بو لو غري. بون غادي نرجع ليماج اللي كنت خدام فيها في الاول سولمون بلوتي فورم هيستوريك. هنا عندي لوتي تكست. لوتي تكست فيه لوتي فيرتيكال هوريزونتال et les masques. دونك غادي نشوف لوتي تكست. دونك لوتي تكست كيعطيني لي زوبسيون ديالو حتى هما عندي لي فونت. دونك عندي هنا في هاد لي فونت هادو نختار اللي بغيت. دونك عندي لي بوين واش بغيتو كبير لا تاي دونك سايز et la netteté ou bien je veux un texte qui est fort. donc عندي هنايا l'alignement donc واش بغيتو aligner ولا centré et عندي la couleur du texte donc je veux l'annuler. par exemple je veux écrire كما كنلاحظ une fois كنكليكي الا مشيت لي كالك كنلقى زادني ان كالك دو تكست. دونك الا بغيت نماسكي لو كالك سولمون في هاد لوي هادي فار لو كالك une fois كنلاحظ une fois كنكليكي في لوتي تكست كيتزادني دي كالك. par exemple نكتب expertise design. دونك هنايا بغيت نلعب على la couleur donc غادي نمشي نختار un autre couleur par exemple le blanc et ناخد le size ديالها par exemple 60 et je veux un bold et je veux un autre font par exemple comic. donc كما كنلاحظ هاني كرييت لوتي تكست اي اوتوماتيكمون كيعطيه ليا مكتوب هنايا في لوتي تكست يعني في لو كالك ديال لو تكست. جو لو ماسكي. بون عندي هنايا لوتي بلوم. دونك كما كنعرف بان لوتي بلوم عندي في كوم ادوب إليستراتور. دونك يمكن ليا نديسيني بها. دونك كتعطيني حتى هي كذلك لي طونجونت نخدم بهم. يعني الا بغيت ندير ان سيليكسيون par exemple et pour faire une sélection donc غادي نسد l'outil plume. pour faire la sélection يعني خصني نبقى في l'outil plume clic droit et je vais le faire définir une sélection. هنا كيسولني الفوتوشوب كيقول لي واش بغيتها روندي لو رايون دو كونتور بروغريسيف. دونك نخليها زيرو بغيتها سوليد. كما كنلاحظ عطاني لا سيليكسيون اللي درت بلوتي بليم. بون كونترول تي بور تي سيليكسيوني. اي عندي هنايا لوتي سيليكسيون دو تراسي اي لوتي سيليكسيون ديريكت. دونك هاد لوتي سيليكسيون دو تراسي كيخدموا ليا مع لوتي بليم. دونك نمشي ندير ان تراسي بلوتي بليم. الا مشيت اختاريت لوتي سيليكسيون ديريكت دونك كنمشي نكليكي على لا بلوم اي جو فو ديفورمي في هاد لي طونجونت كما كنلاحظ هنايا. دونك on peut le déformer avec l'outil de sélection direct et l'outil de sélection tracé. donc هاد لو tracé une fois كنكليكي على لو tracé كيعطينا لو tracé كله.
Bon, je veux le retourner. عندي هنايا هاد لي زوتي دو ريكتانجل. دونك هادو اللي عندي هنايا الفوق سي لوتي دو سيليكسيون، يمكن ليا نعمرهم بان كولور. دونك عندي هنايا ان اوتر شوا يعني لو ريكتانجل دو سيليكسيون، هذا كيعطيني اي كالك، اي اوتي كرييتو من هنا كيعطيني كالك بوحدو. دونك باغ اكزومبل جو كريي سي ريكتانجل، كما كنلاحظ هنايا عطاني لي بروبريتي ديالو اي عطاني ان كالك ديالو. دونك كيتسمى ان كالك ديناميك. بون بالنسبه لي بروبريتي اللي فيه، دونك عندي لا لارجور، دونك باغ اكزومبل جو vais faire 200 200 et la hauteur je vais faire 100. donc هنا كيعطيني le x et le y, donc je vais le mettre sur 0 et le y sur 0. كما كنلاحظ ها هو مشى ليا le x égale à 0 et y égale à 0. Bon, je veux le changer la couleur, par exemple, et هنا كيعطيني حتى la possibilité pour faire un contour. donc كما كنلاحظ je vais faire un contour blanc. كما كنلاحظ عطاني la possibilité contour et je veux augmenter les points. donc et je veux un autre contour qui est pointillé par exemple, ou bien je veux solide. bon عندي هنايا les points تعطيني la possibilité باش نتحكم في les points d'ancrage، واش بغيتهم في extérieur ou bien centré ou bien à l'intérieur. donc هنايا كيعطيني نشوف حتى les points du contour، donc واش بغيتهم lisse ou bien pointillé. et les coins، donc عندي هنايا les coins، je veux un coin qui est arrondi كما كنلاحظ هنا عطاني le coin arrondi. donc بغيتو pointillé، donc je veux arrondi. et هنا كيعطيني الحق، donc غادي نزيدو مثلا par exemple 100. donc 100 باش يبانو ليا لي كونتور. بون هنايا هاد لي 4 كوان، دونك كيعطيني نتحكم في شاك كوان واش بغيت نديرو اروندي. دونك باغ اكزومبل بغيت انا لو كوان كي à gauche في الطوب en haut، donc je veux faire seulement 20. كما كنلاحظ هنايا عطاني كلشي فيه 20، مي انا بغيت seulement هذاك le coin qui est à gauche et en haut، donc بغيتو بوحدو دار فيه 20 بيكسل، يعني غيكون شويه اروندي. دونك seulement كيمكن لي نمشي نكليك على هاد ليكون هذا، كليك et désactiver. donc je veux le mettre les 3 coins à 0 0. donc كما كنلاحظ عندي هنايا لو كوان بوحدو اللي ولا اروندي. كذلك نفس الشيء pour les outils rectangles arrondis, ellipses et polygones, et l'outil trait et l'outil forme personnalisé. donc c'est le même principe. donc هنايا عندي l'outil zoom. l'outil zoom donc إلا كليكيت على هاد لا لوب عندي l'outil zoom plus، يعني كنزومي plus، et le moins qui en arrière. et عندي l'outil main pour le déplacer. donc إلا بغيت نديبلاصا بلوتي ما كيخصني نزومي plus، et l'outil main pour le déplacer sur l'image. bon عندي هنايا les couleurs. donc عندي هنايا faire les couleurs. donc إلا بغيت نخدم chaque couleur عندي une fois clic deux fois كيعطيني les sélecteurs، donc كيعطيني نختار les couleurs اللي بغيت.
بون حتى لنا كنكونوا شفنا كيفاش آه، كيفاش مانيبيوليو هاد لي زوتي في لابواطا اوتي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.